بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع المتراجحات الأسية. السؤال المطروح: هل في R المتراجحات الأسية التالية إكسبوننسيال إكس أقل من واحد، أسيس ناقص إكس زائد اثنين أقل يساوي اثنين. مثال الثالث: أربعة أسيس اثنين إكس أقل يساوي ثلاثة أسيس إكس زائد واحد. المثال الرابع: اثنين أسيس إكس أكبر أو يساوي ثلاثة ناقص أسيس ناقص إكس. المثال الأخير ما قبل الأخير: اثنين أسيس إكس ناقص ثلاثة قسمة أسيس إكس ناقص ثلاثة أقل تماما من واحد على اثنين. وختاما: أسيس اثنين إكس زائد واحد قسمة اثنين أسيس إكس ناقص واحد أقل يساوي ماذا؟ اثنان. ركز تذكر. شوف هنا واش قلنا من قبل في المعادلات قلنا توجد قاعدتين: أسية إكس تساوي أسية إيكغيك. ما معناه؟ معناتها إكس تساوي إيكغيك. قاعدة رقم اثنين: أسية إكس تساوي إيكغيك. ما معناه؟ هنا بتوظيف الآلان ولا نحطوها طول. آلان أسية إكس ماذا وجدنا؟ إكس واش تساوي لنا آلان إيكغيك. آلان إيكغيك بصح متبوعة بشرط. الشرط هنا قلنا إيكغيك أكبر تماما من ماذا؟ من صفر. بالنسبة للمتراجحات يا جماعة هو نفس الشيء. كون نحذفو تساوي، كون نحذف تساوي ونعوضوها مثلا أقل. أقل. هنا جماعة كيتوظف نتا الآلان، خي الآلان دالة متزايدة. آلان إكس خي دالة واش بها؟ متزايدة. هنا واش قريتو في بريمير دوزيام اني كيتعود عندك إكس واحد أقل من إكس اثنين، كيتعود الدالة اف متزايدة. ما معناه؟ معناتها اف اكس واحد راح تبقى أقل من اف اكس اثنين. هنا اتجاه التغير تاع الدالة الآن على بنا بلي الآلان دالة متزايدة على مجموعة تعريفها. سي بون، لا علينا. هنا كيتوظف الآلان نحافظ على الاتجاه. ما معناه؟ ماذا نجد إكس أقل تماما من إيكغيك. كون نقراوها هكا من اليمين لليسار. إكس أقل من إيكغيك. هنا واش وظفنا؟ باه لقينا هذه وظفنا الدالة الأسية، رفعنا هذه قوة هذه قوة بمعنى هنا راح تبقى أسيس إكس أقل من أسيس إيكغيك. لماذا؟ لأن الدالة الأسية ما طبيعتها متزايدة تماما. سي بون. طريقة مماثلة نبرهنو على هذه، بمعنى إذا عوضنا المساواة بأقل، هنا ثاني نعوضو المساواة بأقل باختصار شديد. هنا قبل تعيين حل متراجحة يجب تعيين مجموعة التعريف. عين مجموعة التعريف اللي هي دي قبل حل المتراجحة. سي بون. هذا واش تحتاج في المتراجحات. هادو هما المعلومات اللي لازم يكونوا عندك. كنت سامعني راح تتعلم خير. هاهي المتراجحة الأولى: أسيس إكس أقل من واحد. هنا مجموعة التعريف يا جماعة هادي واش تساوي لنا؟ تساوي لنا تساوي دوكا حل المتراجحة. حل المتراجحة عندنا أسيس إكس أقل من واحد. ما معناه؟ معناتها أسيس إكس أقل من أسيس صفر. عوضنا الواحد بأسيس صفر، بمعنى رجعنا المتراجحة هذه كما القاعدة رقم واحد، القاعدة الأولى. داكور. ما معناه؟ معناتها الأس أقل من الأس أقل من الأس. ما معناه؟ معناتها إكس أقل من صفر، بمعنى إكس ينتمي إلى المجال دير صفر وتهبط، ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية ماذا؟ صفر مفتوح. هذه إكس تنتمي. كيكتبو مجموعة الحلول يا جماعة نكتب ناقص ما لا نهاية ماذا؟ صفر، ونقاطعوها مع دي. هنا كيتقاطعها مع دي، كيتقاطع مع راح تخرج نفس الإجابة. إذا أس هنا ماذا تساوي؟ ناقص ما لا نهاية صفر. هذا هو الاختلاف ما بين المعادلات والمتراجحات. المتراجحة الثانية. ثانيا عندنا أسيس ناقص إكس زائد اثنين أقل تساوي ماذا؟ أقل تساوي اثنين. هنا مجموعة التعريف دي ماذا تساوي؟ عندنا أسيس ناقص إكس زائد اثنين أقل تساوي ماذا؟ اثنين. نطفو الآلات باه نتجنبو الحفظ. آلان
أس إكس ناقص إكس زائد 2 أقل تساوي لن 2. هنا الآن يختصر مع الأو، ماذا نجد؟ ناقص إكس زائد 2 أقل يساوي لن 2. 2 هذه نقولوها هنا، ماذا نجد؟ ناقص إكس أقل يساوي ناقص 2 زائد لن 2. هنايا حذاري كي نضرب في الناقص واحد، كي نضرب في ناقص واحد حذاري غير الاتجاه، نضرب في ناقص واحد، هنايا ناقص واحد تاع هذا وتاع هذا وتاع هذا تحم كامل بما فيها تغيير الاتجاه. نبدا به بما تنساش. ماذا نجد؟ إكس أكبر يساوي ماذا؟ 2 ناقص لن 2. 2 ناقص لن 2 بمعنى إكس ينتمي إلى المجال. ديما القيمة هذه وروح لليمنى. 2 ناقص لن 2 زايد ما لا نهاية. إذا إس واش تساوي لنا؟ المجال اللي لقينا اللي هو 2 عفوا ناقص لن 2 زايد ما لا نهاية، ونقاطعوه مع دي. تقاطع دي الناتجة راح تخرج ليا باسكو مجموعة التعريف هي ار، بمعنى كيتقاطع كي متقاطعش كيف 2 ناقص لن 2 زايد ما لا نهاية. هذا هو الاس تاعك. سي بون سي بون. هاتنا المصالح رقم 3. الاختلاف يا جماعة ما بين المصالح الأولى والثانية مع المصالح رقم 3. إليك الخط. فيمكن استعمال نفس الطريقة السابقة فقط. الاختلاف اللي واضح هنا، شوف هنا الأسية مذكورة هنا مرة، بصح هنا مذكورة مرتين. الاختلاف الثاني هذه يا جماعة مصالح درجة ثانية. شوف الأس تاع الإكس هنا، الأس هنا يا أخي درجة ثانية. 2 إكس معامل إكس أنا نقول هو 2، في حين هنا معامل إكس واش يساوي؟ هنا واحد وهنا ناقص واحد. هنا معامل إكس 2 بمعنى المتراشحة هذه درجة ثانية. ركز معايا، في حين المتراشحة درجة ثانية هنا عندنا طريقتين. ركز. المثال الثالث واش عندنا؟ 2 أس إكس عفوا 4 أس 2 إكس أقل تساوي 3 أس إكس زائد واحد. صح. هنا مجموعة التعريف ماذا تساوي ار. ركز معايا. هيا هنا نحول المتراشحة الصفرية. 4 أس 2 إكس ناقص 3 أس إكس ناقص واحد أقل تساوي ماذا؟ 0. ناضع، نحل المعادلة أولا. ناضع 4 أس 2 إكس ناقص 3 أس إكس ناقص واحد تساوي ماذا؟ 0. هنا و إيكغيك واش يساوي؟ أس إكس. نجد ماذا نجد؟ 4 إيكغيك مربع ناقص 3 إيكغيك ناقص واحد ماذا تساوي؟ 0. الحلول بالأفكار من ذهب نجد الواحد وناقص واحد على 4. بالأفكار من ذهب نجد إيكغيك الأول واحد، إيكغيك الثاني ناقص واحد على 4. خلاف هذاك متلقاش كاك غلط. أوكي. ركز وراح نكمل. نحسب دلتا بمربع ناقص 4 أسي اللي في النص نربعوه. هذا أ وهذا بي وهذا سي، هذا كيتربعو. واش راح تلقى الساعة ناقص 4 القانون في في 4 في حذاري في ناقص واحد. هنا حذاري يا جماعة، الناقص يتولي زايد. معناتها 9 و 16 الناتجة دلتا ماذا يساوي 25. دلتا مش بجوج تحلها. إيكغيك الأول دلتا أكبر من 0 بجوج تحلها. إيكغيك الأول يساوي معاكس بي ناقص جدر دلتا قسمة 2 البي يعكس هذا يتعكس 3 ناقص جدر 25 ناقص 5 على ضعف حذاري ضعف ضعف تاع 4 و 8 تكتبها 2. واش تساوي لي؟ ناقص 2 قسمة 8 قسم الفوق على 2 وتحت على 2 ماذا تجد؟ ناقص 1 قسمة 4. إيكغيك الثاني واش هو؟ ناقص بي زائد جدر دلتا على 2 3 زائد 5 على 8 على 8
الناتجة لا تساوي واحد. ركز معايا مليح. ما هي وظيفة إيكغيك؟ ما هي الوظيفة تاع إيكغيك واحد و إيكغيك اثنين في المتراجحات؟ راني نكتبها لكم. وظيفة انت باش الناس تكتبها هذا شرح. شنو الوظيفة على حتى نحسبو إيكغيك واحد و إيكغيك اثنين في المتراجحات؟ إيكغيك واحد و إيكغيك اثنين في المتراجحات. شو الأهمية تاعها؟ واش هي التحليل. بمعنى دركا إيكغيك واحد و إيكغيك اثنين راح يخدمو لك التحليل وانتهى. شوف معايا هنا. لهنا المتراجحة تاعنا المتراجحة تاعنا هي هذه 4 أسيس 2 إكس ناقص 3 أسيس إكس ناقص 1 أقل تساوي صفر. كيعطينا شوف معايا هنايا بعد وضع إيكغيك يساوي أسيس إكس تصبح المتراجحة 4 إيكغيك مربع ناقص 3 إيكغيك ناقص 1 أقل تساوي صفر. واش لقينا حنا؟ وجدنا إيكغيك الأول قداه لقيناه ناقص 1 على 4 و إيكغيك الثاني شحال لقيناه؟ 1. صح. العبارة تاع التحليل يا جماعة واش هي؟ خدمنا بها في المعادلات. العبارة تاع التحليل في قوس أقل تساوي صفر. واش نكتب هنا؟ إيكغيك ناقص إيكغيك واحد إيكغيك ناقص إيكغيك اثنين. الأ تاعنا واش هي؟ 4 في إيكغيك ناقص إيكغيك الأول بمعنى زايد 1 على 4 في إيكغيك ناقص الإيكغيك الثاني ناقص 1 أقل أو يساوي ماذا؟ صفر. عاود رجع التحويل تاعك هنا وظيفة إيكغيك انتهت. الخدمة تاع إيكغيك راح نحسبو لي زيكغيك. درك انت واش دير؟ هنا عوض إيكغيك أسيس إكس سي بون. هايا ماذا نجد؟ 4 في أسيس إكس زائد 1 4 في أسيس إكس ناقص 1 أقل تساوي صفر. داكور. هايا واش رايك؟ الإشارة تاع 4 راهي موجبة. هذا موجب. واش راك في أسيس إكس وزيد لها زدت لها 1 على 4 موجب. سما الإشارة هنا جماعة من إشارة ماذا؟ من إشارة أسيس إكس ناقص 1 أسيس إكس ناقص الواحد. سي بون. هنا كتوضيح دير في حسابك بلي 4 في أسيس إكس زايد 1 على 4 هذه الإشارة تاعها أيدو من موجبة من ناقص ما لا نهاية إلى زايد ما لا نهاية. بالنسبة أسيس إكس ناقص 1 هذا أين ينعدم؟ هو يتعدم في الصفر يا جماعة. قرينا في المعادلات أسيس صفر أي 1 ناقص 1 كم تساوي صفر. هو يتعدم هنا في الصفر يتعدم عند الصفر. الإشارة هنا جماعة كبداية نبداو هكا. هنا مادام الإشارة هنا موجبة هناك راح تكون سالبة وهناك راح تكون موجبة. صحة دارية. كاينين لي بياج هنا كتوضيح الكتابة هذه. أسيس إكس ركز معايا أسيس إكس ناقص 1 أكبر من صفر ما معناه لا أكبر تساوي أسيس إكس أكبر تساوي 1 ما معناه أسيس إكس ولا قال إكس أكبر يساوي لن واحد وش هو صفر. ما معناه معناتها إكس أكبر يساوي ماذا؟ صفر. إكس أكبر يساوي صفر سمى على يمين الصفر هكا على يمين الصفر زي ما نحط الإشارة تاعي الموجبة. سمى هنا هذا توضيح للسهم تاعنا. هنايا أين نضع الإشارة الموجبة؟ نضعها على يمين الصفر. وضعنا إشارة موجبة على يمين الصفر. كنت تحط هنا أقل راح تحط إشارة سالبة على يسار الصفر. هذا مكان. إذا هنا نقدر نستغناو على الجدول. تقدر تكمل بلا جدول. داكور. وتقدر دير جدول كما حبيت. جدول الإشارة عندي هنا قيم إكس 4 أسيس إكس زائد 1 على 4. شو
الإشارة صحة. عندنا أسية إكس ناقص الواحد، ومن بعد الجداء. هاي ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. عندنا الصفر برك، الصفر يعدم الثاني يعدم الجداء. هنا الإشارة زائد زائد، هنا ناقص زائد، وهنا إشارة الجداء ماذا تساوي ناقص، زائد في زائد ماذا تساوي زائد. حنا طلبنا واش طلبنا؟ طلبنا ها وشي هو 4 حل المصارعة شحال 4 أسيس إكس زائد واحد على 4 في أسيس إكس ناقص واحد أقل تساوي صفر. ما معناه؟ معناتها إكس ينتمي. نحتاجو حاجة سالبة ولا معدومة؟ سالب معدوم. سالب معدوم وطلع قرا منا. ناقص ما لا نهاية ماذا؟ صفر مغلق. هذا مكان. إذن إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر مغلق. بمعنى أس ماذا يساوي؟ ناقص ما لا نهاية صفر مغلق نقاطعوه مع دي. وش يساوي؟ يساوي ناقص ما لا نهاية صفر. باسكو مجموعة التعريف هنا واش تساوي؟ تساوي نافع. نورمالمون ثلاثة هادو راكم فاهمينهم بطريقة بيان. هاي المشكلة هنا، شو الحاجة الجديدة لهنا؟ هاي شو الحاجة الجديدة اللي هنا؟ هنايا الأس تاع إكس هنا واش بيه؟ سالب. السؤال الثاني، اسكو هنايا اسكو المسارة شحال هادي؟ درجة أولى ولا درجة ثانية؟ فكروا جاوبنا. اسكو المسارة شحال؟